السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين مزيانين على خير. كنتمنى انكم تكونوا دائما في احسن الاحوال. اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان اختي؟ تقديتوا؟ مازال جريتوا الشهر اختي؟ كي درتوا مع هاد الايام اللي دازت؟ 15 يوم ديال رمضان دازت مزيان؟ دازت لا؟ تستريسيتي فيها؟ خدمتي على راسك؟ حاولتي انك ما تتعبيش؟ المهم بزاف الحوايج اختي. قولوا لي اختي ضرني راسي، بغيت نعرف. هبطوا دابا للتعاليق قولوا لي كدوزتوا 15 يوم الاولى من رمضان، واش ما تعبتوش فيها وداك الشيء. المهم الحمد لله البنات، اللهم لك الحمد، حتى انا ما تعبتش فيها شي تعب، ولكن كيكون stress، كيكون داك السهير هو اللي كيسخسخ، ولكن الحمد لله. المهم اختي ندوزو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كيف ما سبق ليا وبارطاجيت معكم البنات، السلعة اللي مازال عندي من الاشهر الاخرى وداك الشيء، مازال عندي سليعه. بالنسبة للتقضيه ديال هذا الشهر هذه استثنائية البنات، ماشي شي سلعه كثيره، ولكن الحمد لله البنات، اللهم لك الحمد. كيف ما قلت لكم عندي شحال من حاجة، داكشي علاش ما غاديش نتقضى البنات. المهم الكبيدات هنايا، المهم هنايا عندي الزيت البنات البلدية، كنت وصيت عليها 5 لتر البنات. هذه البنات ما داخلاش في ميزانيتي انا، هذه داخله في ميزانية ديال الزوج، هو اللي وصاني قال لي جيبيها وداكشي خاصة الكبيدات. المهم هنايا 5 لتر البنات، 250 درهم، 250 درهم البنات 5 لتر. راكم عارفين الكبيدات زيت البلدية كنحتاجوها وكلشي، ولكن البنات انا مازال عندي، كان راجلي قبل ما نجيب هذه كان جاب ليا واحد الاطرو مازال كنستهلك منه، هو هادشي اللي بقى نيت فيه الحمد لله البنات. هنايا 5 اطرو ديال الزيت، كيف ما قلت لكم ما داخلاش عندي انا في ميزانيتي، هو اللي غادي يخلصها الحمد لله البنات. غير ملي كتلقاي كيفاش كتدخلي حاجة في حاجة، واش فهمتوني البنات؟ فاش كتكون عندك التقضيه كاينه مازال عندك، كتقدري تجيبي شي حاجة، كتقدري واخا ماشي انا اللي غنخلصها، ولكن ممكن انا نخلصها حتى يعطيني هو البنات، واش فهمتوني؟ ملي كتلقاي راسك منافسه وهذا كتقولي ماشي مشكل، حتى انا نعاون ماشي مشكل. هنا البنات جبت اوني، هذا اوني البنات 260، غسلت به الماعن قبيلة الصباح كيف ما كتشوفوا، 260 البنات اوني. المهم جبتو من الهري اللي حدايا البنات، الهري اللي حدايا، حيت انا ما مشيتش هاد الشهر تقديت من الهري، تقديت غير من هذا حدايا. داير ليها البنات 260، هذا كيلو البنات كيلو، وانا شحال من مرة كنت كنجيبو ب 300 280. المهم هذا داير ليه 260 البنات. بالنسبة للزيت البلدية جبت 5 اطرو، سمحوا لي، الزيت الرومية جبت 5 اطرو، اطرو البنات. باش نشرح لكم، فاش كنت بارطاجيت معكم ديك الكريطينه اللي كنت ديت لواحد السيدة، من بعدها يمكن دازت، عقلت شحال داز. المهم حتى دخل رمضان البنات، حتى دخل رمضان، واحد صاحبتي مسكينه، المهم مشى عليها راجلها وداكشي، وعندها 4 الوليدات، ومع ذلك هي كتخدم البنات، راه كتخدم وكتعاون مسكينه، وانا ما كانش في خباري. المهم ملي تلاقيتها قالت لي، بقيت كنسولها كي داير راجلك كي داير وليداتك هذه، قالت لي فين الراجل راه مشى وداكشي. جيت انا البنات للدار، هزيت ايطرو ديال الزيت، المهم داكشي اللي كان عندي في الدار، هزيت ايطرو ديال الزيت، هزيت قلب ديال السكر. المهم ما بارطاجيتهاش معكم، راه قلتها غير البنات في ال groupe، ما بارطاجيتهاش معكم. هزيت البنات ايطرو ديال الحليب وايطرو ديال الزيت، قلب ديال السكر، اتاي، شنو اخر، اتاي شنو اخر، عطيتها البنات اتاي من هذا اللي كان بقى عندي، اتاي ما عقلتش البنات شي حاجة اخرى ما عقلتش. المهم عطيتها الحليب والسكر، ومطيشه الحك البنات، عطيتها مطيشه الحك. صافي هادشي اللي عطيتها البنات، داكشي علاش تبان لكم هنايا ناقصه ايطرو، وعاد كنت استهلكت منها البنات، انا هزيت منها كنستهلك منها وداكشي. بنتي هرسات ليا البنات بحال هادي ديال الزيت اللي كنت كندير فيها الزيت الرومية، هرساتها ليا صافي، وليت كندير غير في هادي، وليت كندير غير في هادي تناخذها، ولاني ما لقيتش نفس ال design، ما لقيتش نفس هذا، داكشي علاش البنات تلقاوها ناقصه. المهم ما بارطاجيتش معكم الكبيدات، هذيك القضية اللي كنت مشيت عند ديك السيدة وداكشي ما بارطاجيتهاش معكم. شوف البنات، واخا ما يكونش عندك، يكون عندك غير قليل، واخا تحسي براسك حتى انت راكي ضعيفة، حتى انت راه ما عندكش شي حاجة، ولكن شوف البنات راه والله اللي ما كيعرف بحق الصدقة. ونهضر على واحد النقطة. واخا غنطول عليكم، انا راه قلت لكم في الفيديو الاخر، هذا الفيديو هذا بغيت نهضر فيه بزاف حيت ما عنديش تقضيه كثيره، partager معكم تقضيه قليله، ولكن هذا الفيديو بغيت نهضر فيه بزاف. شوفوا البنات، الحاجة اللي كتخلي ان تكون عندك البركة في الدار، البركة في الرزق ديالك، البركة في صحتك، البركة كتخلي وليداتك يتحرصوا من شحال من حاجه، زيد وزيد وزيد. شوفوا البنات، كتفرحي واحد الانسان، الصدقة الكبيدات ثم الصدقة ثم الصدقه. انا علاش ما كنبقاش نجي عندكم كل شهر نقول لكم شوفوا راه ديك الميزانية اللي كيعطينا راجلي راه كنمشي عند واحد السيدة وكنعطيها لي قسم الله في يديها ولا هذا ولا هذا، فهمتوني؟ ما كنبغيش دائما نقولها، غنحس براسي بحال انا كنعيق عليكم ولا بحال بغيت نبان. هادشي شوفوا الكبيدات، حنا مسلمين وهادشي راه خاصنا نكونوا عارفينه كاملين. نخرج اختي واحد الصدقة، انا عندي قناة خاصني ن partager معكم، اما نتوما راه ما كاينش اللي غادي يعرف. خرجي صدقه مستورة ما شافها حتى شي واحد، غادي تدخلي لكوزينتك واخا حتى دابا الكبيدات غتقول لي دابا داز 15 يوم في رمضان، واخا حتى دابا البنات. عاوتاني مسكينه واحد جارتي كتكون غير هنايا حدايا في الزنقة اللي كنت ساكنة قبل، مشى عليها الراجل وعندها 4 ديال الوليدات، حتى هي البنات حتى هي عندها 4 الوليدات، وغير الجيران مساكن اللي كيعطيوها. الجيران داكشي اللي قسم الله جمعوه النهار الاول، اللي عنده شي بركة في يديه عطاها ليها، وتالين غادي يعاونوها الناس تالين. ولكن انت ديك الصدقة كتنفعي بها راسك، وتا انسان اخر تيفرح تيقول مازال الخير لقدام، الحمد لله مازال الخير في المغرب، مازال الخير في الناس، مازال الانسانية في الناس. واش فهمتوني البنات ال message اللي بغيت نوصل لكم؟ بغيت نركز عليه في هذا الفيديو اكثر من التقضيه واكثر من السلعة. ديري الخير ونسيه. شوفوا البنات، راه ماشي ديري واحد الخير ولا تخرجي مثلا سلعه ولا فلوس، ولا ديري الخير غير بفمك، ديري الخير بكتافك. تخرجي مثلا واحد الصدقة وكتسناي وقتاش يبان عليا الخير، الا نسايها على قوة الله كبر الكبيدات. يسالي الاذان ونكمل معكم فيديو. المهم البنات نكمل معكم فيديو. كيف ما قلت لكم البنات، راه اللي ما عطاش من القليل ما يعطيش من الكثير. وديري الخير ونسايه، ديري الخير اختي في اللي كان ونسايها الكبيده. المهم البنات رجعت نكمل معكم الفيديو. طفى ليا التليفون صافي خليته كيتشارجا وداكشي، وقلت خليني نجمع الدار علين ما نكمل هكا الفيديو مع البنات. المهم كيف ما قلت لكم البنات، راه اللي ما كيعطيش من القليل ما كيعطيش اختي من الكثير. المهم الكبيدات دائما علموا حتى وليداتكم هكاك. شوفوا البنات، راه شي مرة كنكون خارجه انا وبناتي وكيكون باهم مدور معاهم، تيكون فلوسهم في جيبهم، كندوزو هكا على شي حد كيصعب ولا كلنا كنصعبوا باب الله وداكشي، كيجبدوا مساكن من جيوبهم وكيعطيو، حيت كيشوفوني انا كندير هكاك. الام كيتعلموا منها وليداتها، الاب كذلك تيشوفوا وليداتو شنو كيدير كيتعلموا منه. حاولوا الكبيدات نخليو واحد الصورة زوينة في عيون وليداتنا، واخا يكبروا يبقاو دائما يتفكرونا ونموتوا كاع ويبقاو يتفكرونا كنا كنمشيو معاهم مثلا مع ماما ولا مع بابا واشنو كان كيدير، حتى هما غيخليو يخلي داكشي في هذا في الذاكرة ديالهم، ويخليهم حتى هما يتعلموا هذاك الشيء ويعلموا حتى لوليداتهم. وعلى ذكر البنات الوليدات، عافاكم الكبيدات، عافاكم ردوا البال لوليداتكم، راه شفتوا هاد الظاهرة ديال الاختفاء بزاف البنات. اش غادي نقول لكم، الله يدير لي فيها الخير، الله يدير لي فيها الخير والله يحد الباس. هادشي كان من بكري ماشي عاد، ولكن دابا مع السوشيال ميديا داكشي كثار ولا كيت partager بزاف. واش غادي نقول لكم، الله يدير لي فيها الخير البنات، الله يدير لي فيها الخير. هذا ما كان. المهم كيف ما قلت لكم وصلت معكم للزيت البنات، صافي وجدت البنات هذا الشهر هذا ماجيكس، غادي نجربو هذا البنات، غادي نجربو ونشوفوا الرد عليكم واش زوين واش ماشي زوين. المهم صبت بها البنات، صبنت بالنسبة للطبايع. كنت قلت غادي نجربو باش نقول للبنات، ولكن صبنت بها البنات البارح. بالنسبة للطبايع كيحيدهم كيخليش الطبايع. المهم بالنسبة للثمن ديالو البنات داير 50 درهم، 50 درهم 3 يطرو. بالنسبة ليه الاقتصاد سمحوا لي البنات، بالنسبة ليه الاقتصاد داكشي المهم فيه 60 غسله البنات. بالنسبة لداكشي اللي كيخرج وهذا على الثمن المهم مزيان، فهمتوني البنات. يعني شي مرة كتاخدي شي حاجة رخيصة ما كتخرجش لك الحوايج، شي مرة كتاخدي شي حاجة غالية ما كتخرجش لك الحوايج، ولان الا خديتي شي حاجة عجباتك كتجربيها صافي. المهم انا جربته. عجبني، ولكن خصني نجربو الشهر كامل البنات، يعني ماشي غير في غسله وحده كيبان، حيت مرة كتصبني مثلا الالوان، مرة كتصبني البويض، مرة كتصبني الكحل، وانتي كتشوفي. المهم غنجربو ان شاء الله الشهر كامل، دوك الساعة نقول لكم. شريتو البنات كيف ما قلت لكم ب 50 درهم، المهم فيه 60 غسله، فيه 60 غسله البنات. صافي كان هذا هو التقضيه ديالي ديال اليوم، كان هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم. كنتمنى ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، التعليق ديالكم. كنتمنى كلامي تاخذوه بواحد بواسع الصدر الكبيدات، وتقبلوا مني الكلام ديالي. كنهضر معكم بحال خواتاتي. شوفوا البنات، كنهضر معكم بدون مجاملة، بدون اختي تصنع، بدون حتى حاجة. كنهضر معكم بحال كنهضر مع شي صحاباتي ولا كنهضر هكا مع جاراتي. انا هكا دايرة، كنهضر معكم بدون تصنع، كنهضر بعفويه، ما كنكتب شنو غنقول، ما كنقرر شنو غنقول، حتى كنجي نطلق الكاميرا وكنبدا نهضر معكم عادي البنات، ما كنحط قدامي ورقة ما حتى شي حاجة، نهضر معكم العادي في العادي. كنتمنى ان شاء الله يكمل لينا هاد 15 يوم اللي باقا في رمضان بالصحة طولة العمر وبداكشي اللي كتمناو ان شاء الله. من غنجيب جليليبتي من الخياطة راه غنبارطاجيها معكم، وكسيت بنتي الصغيرة، مازال ليا بنتي الكبيرة، ديك الساعة من اللي نكمل الكسوة راه غنبارطاجي معكم. كاين الغلا، كاين الغلا، كاين الغلا، ولكن البنات سيري الا كنتي انتي على قد الحال، في حالي درويشه في حالي، سيري تقضي على قدك. بالنسبة للبوتيكات البنات الغلا، واخا بنتي الصغيرة خديت لها من البوتيك، ولكن خديت لها واحد البياسه وما لقيت غير وحده حسبها لي بثمن مزيان. دابا نبارطاجيها معكم، كل وحده تمشي على حسب جهدها. بالنسبة كنت البنات دائما كناخذ لهم من دوك مالي الكرارس، وحق الله البنات غير ما لقيتش هذاك الراجل كاين. كيبقاو الحوايج كيف ما هما صبان ورد العام كامل، كيصغاروا على الكبيرة وكتعطيهم لبنتي الصغيرة وكتلبس فيهم ثاني بنتي الصغيرة، وتما كيتحببوا ما تيخسروا ما حتى شي حاجة، والثمن تيكون ناقص البنات. راه الفرق ديال 30 درهم 40 درهم وداكشي راه زايد فيك. المهم خليت لكم الراحة الى فيديو قادم ان شاء الله، وموضوع جديد واكيد وروتين جديد ان شاء الله بحول الله. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، التعاليق ديالكم، بارطاجيو قناتي مع اهلكم وحبابكم، تعاونوا معايا في القناة البنات، partage ال partage، الله يجازيكم كل خير. خليت لكم الراحة الى فيديو قادم ان شاء الله.